انا مالي ومال الدنيا ومال الفن ومال الناس، ما تنيل بقى واتلم واشوف مصلحتي واروح بالقاس، والفن ان شاء الله يولع حتى بجاز. دي كانت احدى الاشعار اللي بيغنيها بطل حلقتنا محمود الجندي في مسرحية ليه اسمها مبروك، اكتر واحد لايق على سلسلة الناس اللي شبهنا. والمناسبة يا شقيق، الاشعار اللي انت سمعتها دي لايقة عليا قوي ولايقة عليك قوي ولايقة على حياته قوي. بس اكتر حاجة استغربتها في حياة محمود الجندي هو ان الراجل ده حظه وحش زي ما كان صحابه بيقولوا، ولا الراجل ده حظه حلو؟ وهل ينفع اصلا في حياتنا نعمل حساب لمسألة الحظ دي اصلا؟ يعني عندك مثلا محمود الجندي طفل اتولد في مركز ابو المطامير تابع لمحافظة البحيرة، طفل وسط 9 اخوات ونفسه يبقى ممثل ونجم زي ابن بلدهم محمود الحديني. محمود الحديني ده مثل زمان مع فاتن حمامة. طب ازاي محمود الجندي هيعمل ده؟ هنشوف. محمود الجندي مواليد 1945، وخلي بالك من التاريخ ده يا شقيق لانه مهم وفارق مع كل شاب مصري اتولد في السنة دي. ليه؟ هقول لك. تخيل نفسك كده تبقى شاب طالب في معهد السينما قسم التمثيل، وبتحلم باللحظة اللي هتتخرج فيها عشان تمثل في مسارح الدولة وفي التلفزيون عامة، وتحقق أحلامك كشاب عاوز يعيش فترة شبابه. فالسنة اللي تتخرج فيها من المعهد أو من الجامعة تلاقي بلدك دخلت حرب وخسرتها وبتمر بنكسة 67، فتدخل أنت وكل الشباب اللي زيك اتخرجوا من الجامعات الجيش، وتخشوا الجيش سنة 67 ما تخرجوش منه غير سنة 74. يعني قعدتوا 7 سنين في الجيش، ودول مش أي 7 سنين، دول أهم 7 سنين في حياة أي شاب عايش على الكوكب. مستوعب الصدمة دي يا شقيق؟ أهو ده بقى كان حال كل الشباب اللي اتخرجوا من جامعاتهم ومعاهدهم سنة 67، واللي طبعا من ضمنهم محمود الجندي. فانت طبعا يا شقيق هتقول لي طب ما كده باينه قوي حظه وحش هو وكل اللي اتولدوا في السنة دي. هقول لك لا، لان اللي حصل معاه وهو في الجيش وهو حكى بنفسه ما يقولش كده خالص. بس قبل ما احكي لك فترة الجيش، تعال الاول اقول لك ازاي محمود الجندي حب التمثيل وازاي اصلا دخل المعهد. بيحكي محمود الجندي في معظم لقاءاته ان حبه للتمثيل ابتدى لما ابوه قرر يدخل شراكه هو وواحد صاحبه بلدياته في البلد ويعملوا سينما بموتور باجور الطحين، وفعلا خدوا موتور باجور الطحين وجابوا شاشه عرض سينما وعرضوا فيها الافلام. وبيحكي محمود الجندي انه في الفتره دي كان بيحب يقعد جنب شاشه العرض بتاعه السينما ويستنى الممثلين اللي بيخرجوا من الشاشه علشان يخرجوا له بقى ويقعدوا معاه، لدرجه ان في مره من المرات كان واقف عند محطه بنزين في بلدهم ولقى في عربيه الناس ملمومه حواليها، فبيسال في ايه، فقالوا له دي شاديه في العربيه. محمود الجندي بدل ما يروح مع الناس علشان خاطر يشوف شاديه، جري خايف منها لان الست دي هي اللي بيشوفها كل يوم في الشاشه. المهم حبه للتمثيل بيبان اكتر لما بينضم لفريق تمثيل في المدرسه وهو في الاعداديه، وكان بيعمل اول مسرحيه ليه اسمها على ضفاف اليرموك، وكان بيعمل في المسرحيه دي دور صوت حصان. ايوه يا شقيق صوت حصان فعلا، بس كان حابب الدور وكان حابب التجربه وكان مبسوط بده جدا، وبدا يعمل مسرحيات تانية كتير بعد كده. محمود الجندي ظروف والده تعثرت ماديا شويتين 3، فجي محمود الجندي وهو في الاعداديه وخلاص بيتخرج منها قال له بص انت هتعلم مين ولا مين، انا مش هكمل تعليمي بالثانويه العامه وهخش صنايع. فالاب بيهاوده وبيقول له ماشي. فعلا بيخش محمود الجندي مدرسه الصنايع قسم نسيج، وبيفضل يمارس المسرح في دمنهور وفي محافظه البحيره لحد ما بيخلص سنه والصنايع، وبينزل مع واحد صاحبه القاهره من ورا اهله، بيقدم في معهد السينما قسم التمثيل وبيسحب اخر استماره التقديم موجوده. وكان بيفهم والده في الوقت اللي بينزل فيه الاختبارات بتاعه المعهد ان هو بينزل يدور على شغل في مصانع العباسيه او السبتيه. وفعلا محمود الجندي بيلاقي شغل في مصنع العباسيه، وبيحكي لصاحب المصنع ظروفه وبيقول له ان هو نفسه يخش معهد التمثيل. فالراجل صاحب المصنع بيعجب بمحمود الجندي وبيقول له طب بص لو اتقبلت في المعهد هخليك تشتغل وردية ليل علشان تعرف تروح المعهد الصبح، وكمان هديك شغل خفيف. وفعلا محمود الجندي بيتقبل وبيبقى الاول على دفعته في الدرجات. المهم يا شقيق زي ما انت متعود في السلسله ما بتمشيش سالكه مع اي حد من السلسله دي. فمحمود الجندي لما بيروح يصارح ابوه وبيقول له، فابوه بيفرح بيه وبيقول له طب انت ليه ما قلتليش من الاول؟ فعشان خاطر الاب يحسس محمود ان هو مبسوط بيه ومطمن عليه، فبينزل معاه مصر يقدموا سوا ورق المعهد. ولما بينزلوا الاثنين بياخدوا
بياخدوا الصدمه الكبيره. محمود الجندي لما بيجي يدي شهاده السنه والصنائع بتاعته لوكيل المعهد اللي هو كان حسين عصر في الوقت ده، وحسين عصر ده شقيق يبقى اخو عبد الوارث عصر. مش عارف هتفرق معاك في ايه المعلومه دي، بس قلت اقولها لك علشان الدقه يعني. المهم حسين عصر بيقول لمحمود الجندي يا ابني احنا ما بناخدش سنه وصنايع، انت ازاي قدمت؟ فمحمود الجندي قال له مكتوب على استماره التقديم لحاصلي شهاده الثانويه. فحسين عصر بص على درجاته كده فلقى محمود الجندي منهار وعمال يعيط، فصعب عليه. فدخل حسين عصر لعميد المعهد اللي كان ساعتها المخرج الكبير محمد كريم وحكى له وضع محمود الجندي. فمحمد كريم طلب يقابله وقال له بص، شرط الثانويه العامه ده احنا مش حاطينه تعجيزي ولا حاجه، احنا بس عندنا مواد بتشرح بالانجليزي وفي دكاتره اجانب هم اللي بيدرسوها، وطلبه الثانويه العامه بياخدوا انجليزي اكتر من طلبه الصنايع، فانت هتحصل كل ده ازاي؟ فمحمد كريم لما بيشوف اصراره وحزنه ان هو ممكن ما يخشش قال له بص، انا هديك فرصه 6 شهور تتعلم فيهم الانجليزي، وانا اللي همتحنك بنفسي. لو بقيت كويس هتكمل دراستك في المعهد، لو لقيتك مش كويس هتسيب مكانك ده لحد تاني. فمحمود الجندي بيقول له تمام. الجميل في الموضوع بقى شيء ان بعد شهر من الحكايه دي محمد كريم بيتخانق مع وزاره الثقافه وبيستقيل من منصبه في المعهد. وبيحكي محمود الجندي لصفاء بالسعود ويقول محدش امتحني ولا حاجه وكملت في المعهد، وهو بيضحك ومبسوط. محمود الجندي بقى وهو في المعهد بيفكر ان هو ينزل يشتغل في السوق شويه ويبدا يتعرف على الناس. ففي سنه 65 بينزل يشتغل كومبارس مجاميع في تمثيليه اسمها عيد الاعياد، وكانت معموله على المقاومه في بورسعيد. وابطال التمثيليه دول بقى كانوا مين؟ كان عادل امام وصلاح السعدني، وكان مساعد المخرج ساعتها اسماعيل عبد الحافظ. يحفظ الاسامي دي كويس عشان هنعوزها قدام. المهم عادل امام وصلاح السعدني كانوا واقفين بيهزروا مع بعض، ومحمود الجندي واقف وسط المجاميع قدامهم وما قدرش يمسك نفسه فضحك. فالمخرج شافه في الكنترول وقال له في المايك الافندي اللي بيضحك تحت ده انا نازل لك. اما محمود الجندي خايف وقام واخد بعضه وماشي، وقال لك ايه، انا استنى لما اتخرج واشتغل بكرامتي احسن. ما يعرفش انه لما هيتخرج سنه 67، وفي سنه 67 هتحصل النكسه ويدخل الجيش ويقعد في الجيش لحد سنه 74 زي ما قلت لك في اول الحلقه. لما بيحكي محمود الجندي عن ال7 سنين دول بيقول انا اكتر حاجه اتعلمتها في الفتره دي هي الصبر، وان ازاي اتاقلم على الوضع اللي انا فيه ايا كان ايه هو، لان انا شفت حواليا زمايلي وناس من سني واصغر مني صابهم اليأس والاكتئاب وما يقدروش يكملوا حياتهم. لكن محمود الجندي بيعمل مسرح وهو جوه الجيش، للدرجه ان في مره من المرات كان بيخدم في مطار الغردقه، وكان محمود الجندي ضابط احتياطي، فبيستغل سلطاته كظابط وبياخد العساكر يعمل بيهم فرقه مسرح لحد ما كون فرقه ميكس ما بين شويه عساكر وشويه ناس مدنيين في الغردقه. وبياخد محمود الجندي كل يوم العساكر اللي معاه في الفرقه بالناس المدنيين ويعملوا بروفات، لحد ما في مره وهو راجع بالعربيه الجيب الميري وقفته الشرطه العسكريه وسالته على امر التشغيل بتاع العربيه، فقال لهم مش معايا، فحولوه على طول على مكتب قائد المطار اللي كان في الوقت ده اللي هو سعد الدين الشاذلي، وقابله فقال له خدت العربيه ليه؟ فحكى له محمود الجندي وضعه وقال له انا ممثل وخريج معهد سينما. فسعد الدين الشاذلي اتعصب عليه وزعق له وقال له هو انا ناقص، وغالبا شتم يعني يا شقيق. المهم اتنقل محمود الجندي بسبب الحركه دي لمطار فايد. يروح محمود الجندي مطار فايد ويكن ويهدى؟ ابدا، التمثيل والفن بيجري في دمه. فالمهم الجيش في الوقت ده كان بيستعد للحرب من غير ما يقول لحد حاجه، يعني لا الضباط ولا العساكر يعرفوا حاجه عن الخطه او الاستعدادات. فكان من ضمن خطط الجيش في الفتره دي انهم بيسلموا مظروف سري كل فتره متشمع للوحدات، والمظروف ده ما بيتفتحش الا باشاره معينه متفق عليها، وقت ما تيجي الاشاره المظروف يتفتح ويتنفذ اللي جواه على طول. المهم الجيش كان بيعمل الحركه دي كتير وباستمرار علشان يعرف هل حد بيفتح المظروف ده ولا لا، وهل المعلومات اللي فيه حد بيسربها ولا لا. وكان اللي بيسلم المظروف ده لازم يكون المندوب مش اقل من رتبه ضابط، واللي يستلم منه يكون رتبه زيه. محمود الجندي يا شقيق كان هو اللي بيسلم المظروف ده. ففي احدى المرات وهو رايح يسلم المظروف في الوحده بتاعته سمع ان فيلم سيدتي الجميله النسخه الاجنبي نزل في سينما راديو وهيتشال بعدها بيوم. فقرر محمود الجندي يخش الفيلم ويبقى يسلم المظروف بكره الصبح. فعلا محمود الجندي بيعمل كده، وبيروح محمود الجندي تاني يوم الصبح يلاقي الدنيا كلها مقلوبه عليه، لان اللي كان بيتمم على الوحدات وحده استلمت المظروف بتاعها كان قائد القوات الجويه بنفسه اللي هو مين؟ حسني مبارك. فحسني مبارك لما بيسال على الوحده بتاعت محمود الجندي اللي ما سلمتش المظروف بيقولوا له ده الضابط سلمه الصبح، فقال لهم هاتوا لي الضابط ده. ففعلا راح محمود الجندي في القاعده الجويه وقابل حسني مبارك وسال حسني مبارك قال له ما سلمتش المظروف ليه؟ فمحمود الجندي خاف وقلق وقال له اقول لحضرتك الحقيقه
فحسني مبارك قال له انا مش عاوز اسمع غير الحقيقه، فحكى له محمود الجندي الحكايه. فساعتها حسني مبارك زعق فيه ووبخه على تصرفه ده وقال له يا فندي انت لو ما كنتش قلت الحقيقه كنت خسرت مستقبلك الميري والملكي مدى الحياه. فساعتها بيقول محمود الجندي انا حسيت للحظه ان انا كنت هاخد اعدام او هتحاكم محاكمه عسكريه، لكن الحمد لله حسني مبارك رأفة بحالي اداني حرمان من الاجازه. وبيفضل محمود الجندي على هذا الحال في الجيش من المخالفات بسبب التمثيل، وانه طول الوقت عاوز يعمل اي نشاط في الجيش، لدرجه انه وهو خارج بعد الحرب الموظف اللي كان بيسلمه الملف بتاعه بيقول له انت ما كانش فاضل لك غير عقوبه الاعدام عشان تبقى خدت كل الجزاءات اللي في الجيش. فتره الجيش بتخلص مع محمود الجندي سنة 74، وكان فاكر محمود الجندي ان الدولة بقى هتعوضه هو وجيل اكتوبر عن سنين الشباب اللي ضاعت ويشتغل بقى، لكن بيتفاجئ انه ما بيلاقيش شغل بسهولة في المسرح، لحد ما بيتعين بالعافية في مسرح الطليعة ب 17 جنيه في الشهر، ويفضل يعمل في مسرحيات كتيرة في الوقت ده اغلبها كان هو اللي بيكتبها وبيكتب اشعارها توفيرا للنفقات. وموهبة محمود الجندي في الكتابة بقت واضحة قوي لكل زمايله، خصوصا انه كان بيكتب من وهو في الجيش برنامج اسمه يلا نغني لزميلته الممثله انعام الجريتلي. المهم يا شقيق محمود الجندي بيكتب اشعار المسرحيات اللي بيشتغل فيها لحد ما جه في مسرحيه اسمها شكسبير في العتبه بيكتب اشعارها، وبيحضر المسرحيه دي صلاح جاهين، فبتعجبه الاشعار قوي وبيسال مين اللي كتب الاشعار دي، فقالوا له الممثل اللي مثل الدور محمود الجندي، فقال له صلاح جاهين يا ابني انت بتفكرني بشكسبير، كان ممثل وحش لكنه كاتب مميز. محمود الجندي بيقول له لا انا هبقى ممثل كويس وكبير كمان. فصلاح جاهين بيعجب بيه وباصراره وبيعرفه على يحيى العلمي، والمعرفه دي هتسبب في شهره محمود الجندي بعدين. محمود الجندي بقى شقيق فضل على هذا الحال لحد ما بتيجي سنة 79. في سنة 79 بيعمل فيها مسرحية اسمها إنها حقا عائلة محترمة، وفي نفس السنة دي برضه بيعمل مسلسل أبناء الأعزاء شكرا اللي هو بابا عبده. وطبعا يا شقيق محمود الجندي بيتألق جدا لدرجة إن الناس خلاص أخيرا بدأت تعرفه في الشارع. وخلي بالك يا شقيق اللي كان خادم محمود الجندي في الوقت ده إن ملامح وشه صغيرة، يعني سنة 79 دي بيكون عنده 34 سنة، فانت مستوعب السن ده. المهم بيتألق محمود الجندي اكتر لحد ما بتيجي سنة 80 وبيعمل مع عادل امام دور مصطفى اخوه في مسلسل دموع في عيون وقحة. المسلسل ده بقى من اخراج مين يا شقيق؟ يحيى العلمي. فاكره يحيى العلمي اللي اتعرف عليه عن طريق صلاح جاهين، هو اللي رشحه في الدور، والدور ده بيبقى سبب في شهرة محمود الجندي شهرة غير عادية. وعلشان تفهم نقلة محمود الجندي في مشواره الفني بعد التمثيلة دي بيشتغل كل حاجة، سينما ومسرح وتلفزيون. ما كانش بيمثل بس يعني، لا ده في التلفزيون هتلاقيه بيمثل ويغني، وهتلاقيه بيعمل ثنائي غنائي مع علي الحجار في مسلسل ابو العلا البشري، الثنائي محسن وعمرو. وفي المسرح هتلاقيه بيغني اشعاره برضه زي دوره في مسرحية البرنسيسة اللي كانت اشهر اعماله المسرحية. بيفضل تألق محمود الجندي مستمر في فترة الثمانينات لحد ما بتيجي سنة 83، وبيعمل مع اسماعيل عبد الحافظ اللي كان مساعد مخرج في التمثيلية اللي كان فيها كومبارس وجري منها زمان لما عادل امام وصلاح السعداني ضحكوه. فاكر الحكاية اللي قلت لك احفظها؟ اي سبحان الله. شوف بقى هنا اسماعيل عبد الحافظ سنة 83 بيخرج مسلسل اسمه الشهد والدموع، ومحمود الجندي بيبقى احد ابطاله، والمسلسل ده بيكسر الدنيا. ومحمود الجندي بيعمل دور الاب في الجزء الاول اللي هو شوقي رضوان، وبيعمل في الجزء الثاني دور الابن اللي هو حسين شوقي رضوان سنة 85. وطبعا دي حاجة محمد رمضان رياكتد لاف عليها. بس في حالة محمود الجندي كان الوضع مختلف. ليه؟ لأن ملامح وش محمود الجندي سبحان الله كانت بتخدمه انه يعمل دور الاب، ودراميا كانت لايقه جدا وكانت بتفيد الدراما. طب فين بقى محمود الجندي من السينما؟ هقول لك. محمود الجندي في السينما ما كانش زي حظه في التلفزيون او المسرح. يعني في التلفزيون والمسرح كان هو يبقى النجم الاول عادي جدا، انما في السينما كانت ادواره مميزه، ويبقى من الشخصيات الرئيسيه في الفيلم عادي، لكن مش هو النجم الأوحد. عندك مثلا دوره في فيلم التوت والنبوت سنة 86 بيتألق فيه جدا، وبرضه تلاقيه بيعمل دور الأخ الصغير في عيلة الناجي. بيعمل أدوار كتير في السينما غير الدور ده مميزة جدا. وتيجي سنة 87 يعمل مسرحية عشان خاطر عيونك مع شريهان وفؤاد المهندس، وهتلاقيه بقى دايما في التلفزيون بأدوار مميزة كتير زي دوره في مسلسل البشاير ودوره في مسلسل أنا وأنت وبابا في المشمش، لحد ما بندخل على مرحلة التسعينات. وهنا هنركن التلفزيون
كمان شويه ونركز على ادواره في السينما، او بمعنى اصح اهمهم بالنسبه لي. نبدا باول واحد فيهم سنه 91 بيعمل محمود الجندي دور سلامه الطفشان في شمس الزناتي، وهنا انت بقى وانا بنحب عم سلامه قوي. وفي نفس السنه دي برضه بيعمل مع عادل امام ثنائيتهم الرائعه في اللعب مع الكبار في دوره الشهير علي الزهار، وبعدها بسنه بالظبط بيقدم دوره الثالث والمتميز مع نور الشريف في فيلم ناجي العلي، دور السكير اللي بيسأل دايما عن الجيوش العربية. أدوار محمود الجندي المميزة يا شقيق لا حصر لها بعد كده، لأنه حتى لما كبر شارك في أعمال مميزة كتير زي كباريه والفرح واحد من الناس وخارج عن القانون، واهمهم بالنسبه لي دوره سلبهي في فيلم عصافير النيل، واحبهم بالنسبه لي دور ابو خميس كاكا في الحرب العالميه الثالثه اللي بالمناسبه كان اخراج ابنه احمد الجندي. محمود الجندي يا شقيق مسيره فنيه لا غبار عليها، لكن المسيره الانسانيه بالنسبه لي ملهمه وفريده وخاصه اكتر من المسيره الفنيه، لان لما تبص عليها كده من البدايه وتشوف واحد جاي من ابو المطامير يعمل كل المكتبه الفنيه دي برغم الحظ الوحش والسيء اللي مر بيه طول فتره حياته، فتلاقيها حاجه ملهمه جدا. لكن الملهم لينا اكتر اللي حصل له بعد حريق بيته ووفاه زوجته حب عمره وام عياله. زوجته اللي قبل الحريق بيوم قالت له عاوزين نشتري مدفن، وهو بيقول لها يا ستي كبري دماغك، مدفن ايه، ما تفكريش في الحاجات دي. فهي تقول له لا هروح اشوف مدفن واشتريه. فيحصل تاني يوم الحريق الشهير في بيته، ويبص محمود الجندي على الحريق ويلاقي المكتبه اللي شايل فيها كل شغله من الجرايد اللي اتكلمت عنه واعماله بتتحرق، واكتر حته بيكون فيها النار والعه هي الكتب اللي بتتكلم عن الالحاد والافكار الوجوديه. وعشان بعد المشهد ده محمود الجندي حياته بتتغير 180 درجة، وبيراجع علاقته مع ربنا اللي كان مهمل فيها طول حياته اللي فاتت، وبيبدأ يصلحها، وبيبدأ يراجع علاقاته بعياله وبصحابه وبكل الناس اللي حواليه. وبيقول محمود الجندي لصفاء أبو السعود لحظة حريق بيته وموت هدى مراته وموت صديق عمره مصطفى متولي أثر فيه جدا وخلاه يعيد نظرته للحياة بشكل دائم، للدرجة اللي خلته يراجع علاقاته بصحابه اللي كانت عبارة عن سهرات صاخبة وبطل يسهر معاهم، لدرجة انه بيحكي لصفاء أبو السعود وبيقول لها انه لما صلحت علاقتي بربنا وقررت اراجع اعمالي واشوف الاعمال اللي هشارك فيها هتفيد الناس ولا لا، حتى لو انا مش البطل. الفلوس قلت لكن البركة زادت. زمان انا كنت بعمل العمل من دول وما يهمنيش غير حاجتين، دوري قد ايه وهاخد كام، وكانت الفلوس كتير وما كنتش بعمل بيها حاجه، ما كنتش ببقى عارف بتصرف في ايه. انما لما بدات اخد بالي في كل عمل هخشه هيفيد الناس ولا لا، الفلوس قلت لكن بركتها زادت وبقت مفيده، وبقيت بعمل بيها حاجات لعيالي وللناس اللي حواليا. ولما اتمنع زمان من دخول نادي جوز بنته كان عازمه فيه على الغدا علشان خاطر كان لابس الجلابيه اللي كان بيلبسها اغلب الوقت علشان بقت مريحاه نفسيا، رفض انه يعمل مشاكل وقال لجوز بنته مفيش مشكله تعالى نروح نتغدى في مكان تاني. ولما كان معاه لقاء في التلفزيون راح برضه لابس الجلابيه، فالمعد راح له وقال له لو ينفع يا استاذ محمود نغير الجلابيه يا ريت علشان خاطر الشكل وكده. فمحمود الجندي قال له لا يا ابني انا مش هغير حاجه، انا جاي كده وهصور كده، غير كده انا ماشي. وفعلا مشي. بيحكي ساعتها محمود الجندي لصفاء أبو السعود عن الموقفين دول، قال لها انا كنت حاسس ان اللي بيحصل معايا ده تحدي ليا، واللي هو ربنا بيختبرني، انا هتنازل عن اللي اخترته وعن المبادئ اللي انا كونتها، ولا الحكايه فتره وخلاص وانا هكمل زي ما اخترت وما عنديش مشكله خالص مع اي حد. الحياه يا شقيق ساعات بتختبرنا بظروف وحشه وساعات بتختبرنا بحظ سيء اغلب الوقت، لكن لو ما كملناش في الطريق اللي احنا بنختاره وبنرسمه لنفسنا رغم حظنا الوحش ده، مش هنقدر نكتشف منها تجربتنا الإنسانية الخاصة بينا في الحياة. محمود الجندي ما كانش مجرد فنان حلو أو فنان جميل ومختلف وليه طعمه، لا، محمود الجندي كان إنسان قرر يكتشف طريق حياته. ومن أول الحلقة وإحنا بنسأل محمود الجندي كان حظه وحش ولا حظه حلو؟ الحقيقة بقى يا شقيق إن السؤال ده غلط، لأنك لما تبص على الصورة من بره هتلاقي إن نفس النكسة اللي أخرت حلم محمود الجندي 7 سنين هي اللي علمته الصبر، ونفس النار اللي خدت منه زوجته وبيته كانت هي السبب إنه يراجع نفسه ويلاقي علاقته مع ربنا من تاني ويبدأ يبنيها من جديد. والعلاقة دي هي اللي بتدي لحياته معنى ما كانش واخد باله منه
طول الوقت. يمكن يا شقيق الحظ كان بطل في حكاية ناس تانية احنا سمعنا عنهم، لكن الأكيد إن الحظ عمره ما كان بطل في حكايتنا ولا في حكاية الناس اللي شبهنا. عشان كده محمود الجندي يا شقيق ما كانش بيدور على الحظ، لأ هو كان زيك وزيي بيدور على نفسه طول الطريق. سلام يا شقيق.